عليكم، نتمنى تكونوا كلكم بألف خير وفي تمام الصحة والعافية. ومرحبا بكم في القناة ومرحبا بكم في وصفة جديدة. اليوم بغيت نشارك معكم واحد الكيكة ديال المول العجيب، المول ديال بيم. هاد الكيك كيكون عبارة عن جوج طبقات، طبقة الكيك وطبقة ديال الكريمة. كنتمنى تجربوا هاد الوصفة وان شاء الله باش تنجح معكم. تابعوا معايا جميع المراحل. دابا ندوزو باش نتعرفوا على مقادير الطبقة الاولى، طبقة ديال الكيك. بسم الله على بركة الله. كنحتاجو في المقادير واحد الكأس ديال الحليب، كأس الا ربع ديال سكر حبيبات، كأس ديال الزيت، واحد 3 بيضات، واحد 2 شاشي ديال خميرة الحلويات ما يعادل 14 غرام، واحد القشرة ديال الحامض، واحد 2 كيسان ديال الدقيق الابيض. ندوزو دابا باش نحضروا الطبقة الاولى، طبقة الكيك. بسم الله على بركة الله. كنحتاج واحد القبصة ديال الملح نضربها في الاناء، ندوزو باش نكسروا داك البيض. دائما البيض يكون درجة حرارة المطبخ باش تطلع معنا الكيكة ناجحة. غنضيفو لداك البيض نضيفو ليه واحد كأس الا ربع ديال السكر الحبيبات. دائما نضيفو السكر على البيض، نطربوه دائما بالطراب الكهربائي باش كتطلع معنا داك الكريمه. كنحصلوا على واحد الكريمه بيضاء. نستمر انا في الخلط ديال البيض مع السكر نحصلوا واحد الكريمه بيضاء مجانسه. بعد نضيفو داك الكأس الزيت الخليط، نستمروا في الخلط بالطراب الكهربائي. نضيفو من بعدها واحد كأس ديال الحليب، نستمر في الخفق ديالي بالطراب الكهربائي. نضيف دابا داك قشرة الحامض، دوز دابا باش نضيفو داك خميرة الحلويات، نغربلوها باش ما تكورش معنا. بعد ما ضفنا الخميرة ندوزو باش نضيفو داك الدقيق. من الاحسن اننا نضربوها بالطراب الكهربائي باش ما طلعش معنا داك الكيك، منفخش اكثر من القياس باش تجي باش نبقاو فين نديرو الكريمه. كنهرسو داك المفعول ديال الخميره ملي كنضربو بالطراب، كنهرسو المفعول ديال الخميره الحلويات. هذا هو القوام اللي حصلنا عليه، كيجي بهذا الشكل هذا، كيجي خفيف. كناخدو داك المول ديال بيم، المول العجيب، كندهنوه بالزبده، ما كيحتاجش للدقيق. دوزو دابا باش نصبو الخليط ديالنا في المول. كنحاولو نرفعو ايدنا الفوق باش نخرج من داك الهواء. من بعد ما صبيت الخليط ديالي في المول، غندوز دابا باش ندخلو واحد الفرن الكهربائي اللي سخناه من قبل على درجة حرارة 160، شعلنا عليه الفوق والتحت. من بعد ما طاب الكيك ديالنا خرجناه من الفرن، جا على هذا الشكل هذا، كيجي اللون ديالو مذهب، كيجي خفيف ومشيش. ندوز دابا باش نحضرو الطبقة الثانية اللي كنحتاجو فيها
واحد 2 كيسان ديال الحليب، واحد معلقه كبيره ديال السكر حبيبات، يبقى السكر على حسب الذوق، واحد معلقه كبيره ديال النشا مايزينا، واحد 2 فلون ديال الفاني، واحد دانون ديال الفاني ولا دانون ديال المونغ اللي متوفر عندكم، واحد قرشه ديال الحامض. هاد الكيك، هاد الطبقه ديال الكريمه كتجي خطيره، اللي داق عندك ما كيعرفش المكونات ديالها كتجي مميزه، ان شاء الله تجربوا هذه تعجبكم. ناخذ واحد جبانيه بزلافه، كنوضعوا فيها داك معلقه ديال السكر حبيبات، نضيفوا لها داك معلقه ديال المايزينا، من بعد نضيفوا داك 2 فلون ديال الفاني، انا كنفضل نخلط جميع العناصر النواشف هي الاولى في واحد الزلافه باش نضيف على الحليب باش ما يتكورش معنا الخليط. من بعد ما ضفنا داك الفلون، ندوز دابا باش نخلطو داك النواشف جيدا حتى تجات مع بعضها. ندوزو نجيبو واحد الطراب اليدوي ونضيفو داك النواشف في الحليب، حنا كنطربو جيدا داك الطراب اليدوي حتى كيتجانسوا داك العناصر جيدا مع الحليب، ما كيتكوروش لينا. من بعد ما خلطنا داك النواشف مع الحليب نخلطو جيدا حتى كينسجموا، وندوزو دابا باش نشعلو عليه النار حتى يعقد معنا الخليط. من بعد ما طابت لينا داك الكريمه خليوهاش تتعقد بزاف، غير واحد شويه كتقال شويه، كنضيفو لها داك الياغورت الطبيعي، الياغورت ديال الفاني، نضيفو لها داك القشره ديال الحامض ونخلطو جيدا. ندوزو دابا باش نصبوها في الكيك ديالنا. كتلاحظوا القوام ديالها خفيف شويه ما عاقدش بزاف. ناخذ داك الكيك ونصبو على داك الكريمه، نحاولوا نوزعوا الكريمه فوق الكيك جيدا حتى كتغطى الكيكه كامله. من بعد ندخلوها للثلاجه تتعقد داك الكريمه باش ندوزو باش نزينوها. من بعد كنزينو الكريمه ديالنا منين عقدات خرجنا من الثلاجه، كنزينوها بخطوط ديال صلصه الشوكولا اولا صلصه الكراميل اللي متوفر عندكم، اولا رقائق اللوز حسب المتوفر في المنزل. كنعمل انا خطوط بالصلصه. ندوز دابا باش نكمل التزيين ديالها وندوزو باش نتعرفوا على الشكل النهائي ديالها.
وهذا هو الشكل النهائي ديالها، كتجي على هذا الشكل هذا. كنتمنى الوصفه ديال اليوم تكون نالت الاعجاب ديالكم، نتمنى تجربوها، وما تنساوش تضغطوا على الجرس باش توصلوا ديما بالجديد، واللي باقي ما اشتركش يشترك في القناه. وكنتمنى تنالوا هذه الوصفه تنال الاعجاب ديالكم، وكنقول لكم بسلامه في وصفه جديده، والى اللقاء، دمتم في رعايه الله.